وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم ما شاء الله. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة سبحانه وتعالى. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. الله يفتح عليك. الله سبحانك يا رب. إن الله لا يظلم مثقال ذرة أكبر. ويا مولانا يفتح عليك. نعم كده كده يا مولانا. الله يفتح عليك. الله يرضى عليك. بارك الله فيك. على رضاه الله. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء
ده ملك بالسماء. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. الله يفتح لك يا مولانا. الله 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 يا قرآن ما شاء الله. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. الله الله وسلامه عليه. نعم. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم ولا يكتمون الله حديثا. صدق الله العظيم. الله يا مولانا.